عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نوريكم كيفاش تصاوبوا بوليغو بحال هذا الشكل. بالنسبة لهذا كما كتشوفوا انا كنت صاوبته حطيته في قناة الخياطة، بالنسبة اللي بغا يكتشفوا كيفاش يخيطوا يعني فيه هاد البندات وداكشي هذا ديال الكبار. دابا بغيت نصاوب واحد ديال الصغار، لكن هاد المرة بدون خياطة. ان شاء الله نصاوبوا الريم مناش من شال كما كتشوفوا هذا راه شال. غادي ندوز نوريكم دابا الطريقة كيفاش غادي نديروا له ان شاء الله. بالنسبة للشال كما كتشوفوا غادي نوضعوه بهذا الشكل هذا. غادي نشدو هذا القنت هذا ونجيبوه لهنا بهذه الطريقة هذه هكا، نوضعوه هنا هكا. غادي ناخذ دابا، خصني حيت الشال عندي طويل غادي ناخذ دابا القياسات ديال الريم. غادي نشد هذا القنت هكا، كما قلت لكم هذا القنت هذا غادي نبقى شاداه ونجيب من مورا الظهر ديال الريم باش نعرف القياسات. لا هذا ما تخشيش، هذه ما كاينش. غادي دير يدها ريم من هنا يعني هكا، شي يدك voilà. هادشي غير باش نعرفوا الكتف، يعني الكتف هنايا باش ما يجيناش واسع. يعني هاد القنت ما كنطلقوش نهائيا، كنثبتو بشي ب les épingles هاد القنت. يعني غادي نثبت هاد القنت هذا غادي نبقى شاده راسية. او انا كما قلت لكم كنخدم دابا بدون يعني مواد، يعني غنخلي نوريكم بوليغو بلا حتى حاجة. دابا غنجيب هاد الجزء هذا عاوتاني باش نعرف شحال غادي نقطع. نجيبو خصو يجيني هكا، يعني يجيني بهاد الطريقة هذه. يعني هاد القنت هذا هو اللي غادي نقطع. نجيب هذا لهنا، يعني هذا هو اللي غادي نقطع، نحيدو هذا زائد هنا، غنطوي على اثنين. انا دابا كنخدم بلا سنتيم بلا والو، يعني بلا عبار بلا والو. غادي نحاول ما امكن نخرجو بوليغو. نتوما الا كان عندكم باش تقيسوا معليش قيسوا. غادي نقطع هذا الجزء هذا من هنا، هذا هو اللي غادي نحتاج في البوليغو ديالي. يعني غادي نجيب هذا الطرف هكا، وهذا غادي يجي لهنا، يعني حتى لديك النقطة فين حطينا يعني l'épingle باش شدينا. دابا غادي ندوز لحاجة سهلة، هي غادي نقطع هاد الاجزاء هادو على قد الدورة ديال ريم. يعني غادي يجيها تقريبا حتى لهنا. غادي نجيب هادو جوج نثبتهم. غادي ناخذ هاد الجزء هذا ونوضعو على الاخر بهاد الطريقة هادي هكا، ونحاول نقادو طبعا، نحاول نساويهم مزيان. هنايا غادي نحاول نقطع تقريبا 11 سنتيم او على حسب واش بغيتو يجيها مزير او مرخوف، لكن بما اننا غادي نحزمو هنايا ضروري غادي ندير تقريبا 10 سنتيم ونقطع. بهذه الطريقة هذه كيجينا هكا. هذا هو البوليغو ديالي. دابا غادي ندوز باش نقطع هاد الجناب، لان غادي نحزمهم نفس الطريقة اللي درت في العباية اللي كنت وريتكم في القناة. غادي نجي لهاد الجزء الفوقاني ديال الكتفين وغادي نوضع يعني نقطع اجزاء هكا تقريبا 1-2 سنتيم ونقطعهم هكا. بهذه الطريقة هذه حتى نقطع جهة هذا الكتف وجهه الكتف الاخر. دابا غندوز نبدا نحزمهم، يعني كل طرف مع الجهة المقابلة ليه بهذا الشكل. شوفوا بهذا الشكل. دابا غندير نفس الطريقة لهذا الشيء كامل. داكشي اللي بقى ليا من الشعر اللي حيدت غادي ندير به débardeur نفس الطريقة. غادي ناخذ القياس ديال الطول ديالو، يعني انا بغيتو يجي طويل بزاف ناخذو هكا شي قصير شي شوية تقريبا. غادي نحيد هذا الجزء هذا. دابا غادي ندوز باش نصاوب ال col. ال col غادي نقطع تقريبا واحد، كما كتعرفوا انا ما عنديش باش نعبر، لكن غادي نمشي عيني ميزاني. هنايا غادي نقطعو تقريبا واحد 6 حتى 7 سنتيم، وهنايا طبعا كنزلوا 3 سنتيم. هذا بالنسبة للخلف هكا. بالنسبة لهنايا في الكتف غادي ندير طبعا حتى هنايا عيني ميزاني، لكن débardeur دائما كيكون ناقص على القياس ديال الكتف. يعني غادي نبدا تقريبا من هنا، نخلي واحد 2 سنتيم او 3، وغادي نجي باش ندير تقويره ديال التركيز. هنايا نتوما غادي تحاولوا تنزلوا على حسب يعني البنية، بحال دابا قياس 7 سنين هنايا تقريبا غادي ننزل بواحد 12 سنتيم. باش ما يجيش هابط بزاف. وغادي نمشي وانا كندور هكا. نقص طبعا راه ماشي ديال الفصاله، لكن كما قلت لكم غادي نقدروا داكشي اللي كاين. هادي هاد المسائل كينفعوا في الوقيته باش ما كيكونش عندكم ال matériel باش تخدموا. غادي نحيد الظهر ونعاود نفصل الامام. طبعا هذا الجانب هذا غادي نفتحو. دابا ناخذ واحد الطرف اللي غادي نقور هو ديال الامام، غادي نوضعو على اثنين بهذه الطريقة هذه. غادي نحاول نقور هنا، يعني غادي نقص منه. وكذلك هذا الامام غادي نحاول تقريبا ننزل بهذه البلاصة هذه بشي 3 سنتيم 4، ماشي مشكل الصيف هذا. وغادي نمشي نطلع لهنا. بالنسبة لهذا الطرف هذا ديال جهة التركيز غادي نمشي تقريبا بواحد سنتيم او نص سنتيم فقط، وغادي نمشي حتى ندخل هنا. صافي هذا هو ال débardeur ديالي. كتشوفوا علاش خليت هنايا بزاف باش يصلح ليا نحزم. دابا غادي ندوز نفس الطريقة اللي درت في هذاك البوليغو. غادي نجيب هاد الاجزاء الفوقانيين هنا. طبعا ال col انا ما قورتش بزاف حتى نقطع وندير الحزمات، عاد نشوف الا كان ممكن، الا كان خاصو يتقور غادي نزيد نقورو. نفس الطريقة غادي نديرها مع كما درت في البوليغو، يعني غنجي ونضرب ضريبات هنا، غادي نقطع طريفات هنا باش نحزمهم، يعني تقريبا واحد 2 سنتيم هذا الشكل. نفس الطريقة غادي نديرها في هاد الجناب هادو، غادي نقطعهم هكا يعني باش غادي نحزمهم. نفس الطريقة غادي نديرها حتى في الجهة الاخرى، من بعد غادي نحزمو وغادي تشوفوا اللبسه كاملة ان شاء الله. دوري دوري عطيني الظهر، واش ديري يديدات؟ برافو، حيدي دابا ديال ال boléro. Voilà c'est joli. دابا هكا مزيان. جري دغيا دغيا. Oh là là، حطي ليه، حطيه، واجي قربي، حطيه بلا ما تجلسي تمشي. Voilà جي دوري عندي. هاك، زيدك دابا، زيد دراك. دوري هاك، زيد دراك وديري هاك. Voilà، دوري دوري عاود قدامي. C'est joli. بلاتي نعاود نلبسو. زيد زيد لبسي انت بوحدك. Voilà باش يعرفوا بلي ساهل باش يتلبس. يلا voilà، bravo بنتي. يلا يلا يلا، قد قد قد. C'est joli. انا دوري فرحي فرحي هكاك فرحانة اصلا. ديري تحركي تحركي حبيبتي تحركي، ما ديريش بالعضله.